القناة الرسمية للأستاذ ياسين العمري. فرمضان إنما هو فقط محطة، رمضان ليس هو السنة. حتى أن بعض الناس اشتهر كثيرا عند بعض الناس للأسف، وهذا من الأخطاء الشائعة في العبادات، أنه إذا صلى الناس ليلة 27 وقاموا فيها ما تيسر واجتهدوا فيها بالطاعة ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا، يبدأ التكاسل يدب إليهم. ونلاحظ هذا. نسأل الله عز وجل، بالنسبة لنا نحن في نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعجل لنا بفتح المساجد والتحام الصفوف وإعادة المناكب على بعضها، حتى نعيد استشعار هذا الدفء الإيماني الذي نعيشه في صلاة الجماعة، والذي من أجله شرعت ومن أجل غيره من الحكم، لكن هذه من أسماها، حتى يحس العبد بأخيه إحساسا ماديا في انتظار أن كما اصطفت الأقدام في الصف في انتظار أن تصطف القلوب سيرا إلى الله سبحانه وتعالى محبة وتكافلا. فهذا يعني في هذا مثلا في ليلة 27 يجتهد العبد بالطاعة والعبادة. ونلاحظ أن بعد ليلة 27 مثلا يوم ليلة 28 ويوم 28 وليلة 29 من رمضان يبدأ عدد المصلين في المساجد ينقص، الإقبال على الطاعات ينقص، وكأن الناس قد أدوا ما عليهم وانتهى الأمر، وتناسى الناس غفلة منهم ونسيانا أن الله قال: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. إذا قيل هذا الأمر لرسول الله صلى الله عليه وسلم فنحن مأمورون باتباعه، وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد.